نكمل محاضرة المشتقات. عندنا the derivative of hyperbolic and inverse hyperbolic function. شنو هو الهايبربوليك function؟ عندنا دول المثلثين الاعتيادية هي ساين وكوساين وتان، لكن من يصير هايبربوليك يضاف رمز ال H للدالة فتصير ساين هايبربوليك، كوساين هايبربوليك، تان هايبربوليك، كوتان هايبربوليك، سيكا هايبربوليك وكوسيكا هايبربوليك. أو للسهولة دائما شو يقولون ساينش كوش وتان والكوتان والسيكت والكوسيك، فبالطريقتين هي تلفظ صحيحة. هنا تقريبا نفس المشتقة للدوال المثلثية الاعتيادية، فالساين هايبربوليك هو مشتقتها كوشة، يعني ساينش هو مشتقتها كوشة، يو في مشتقة الزاوية نفسها. الكوش أو الكوساين هايبربوليك هو ساين بعكسها. التان هو سيكا تربيع، سيكا هايبربوليك تربيع في مشتقة الزاوية. الكوتا هايبربوليك هو سالب كوسيكا هايبربوليك تربيع يو في مشتقة الزاوية. السيكا هايبربوليك هو احنا هناك عندنا سيكا تان راح يحط له سالب، والكوسيكا هايبربوليك كوسيكا كوتان يحط له سالب. يعني باختصار أول 3 دوال موجبة مشتقتها، وثالث دوال هي سالبة. نفس الطريقة أيضا البروف هنا ما مطلوب من عندكم. find dy إلى dx if y يساوي 6 كوش 5x ناقص 3 تان هايبربوليك للأس 7، الزاوية هي 2x قوة 3. مشتقة، شنو مشتقة الكوش؟ هي ساين هايبربوليك 5x في مشتقة الزاوية نفسها 5 نضربها في 6 صارت 3 ناقص 3 مشتقة التان هايبربوليك هو تان سيجا. هنا بس ننتبه انه هذا للأس 7، معناته انه هاي كأنما قوس كبير والأس إلى 7، ف7 ينزل نضرب في 3، 7 في 3 يصير 21. الدالة هي نقصها للأس 1 صارت للأس 6. بعدين في مشتقة الزاوية مشتقة التان هي سيجا تربيع، سيجا هايبربوليك تربيع الزاوية نفسها في مشتقة الزاوية يعني داخل القوس تصير 6x تربيع. هنا مجرد ترتيب بسيط. إذا تنتبه من يعطيك الدالة للأس هنا مكتوب على الدالة المثلثية ننزلها ونقصها 1 وبعدين نشتق داخل القوس. y يساوي ساين هايبربوليك دالة، مشتقة الساين هو كوش، الدالة تطلع نفسها في مشتقة الزاوية نفسها. الإكس تربيع هو 2x زائد الساين، هنا ساين انتبه مو ساين، فيصير مشتقة الساين كوساين 2x مشتقة الزاوية 2 في 3 تصير 6 زائد لأن الإكس هو 1 على الإكس 3 إكسبونينشيال للأس ساين هايبربوليك 8x زائد 3 y للأس 3 يساوي لن سيكا هايبربوليك 4x تربيع. شنو مشتقة الإكسبونينشيال؟ تنزل الدالة نفسها في مشتقة الأس، هذه نزلنا الدالة نفسها. مشتقة الساين هايبربوليك هو كوساين هايبربوليك 8x في مشتقة الزاوية 8 زائد 3y للأس 3 شنو مشتقتها؟ 9y نقص الأس 1 يصير 9y تربيع في مشتقة الزاوية dy إلى dx. نأكد إن هذا تجي دالة y نقول dy إلى dx، ويساوي مشتقة اللين 1 على الدالة في مشتقة الدالة نفسها. مشتقة السيجا هايبربوليك هي سيجا تان بإشارة سالبة في مشتقة الزاوية 8x. بعدين هو هنا يريد dy إلى dx، فهنا تبسط dy إلى dx راح يساوي هذا المقدار تقسمه على الدالة المضروب بها dy إلى dx.
أو قبلها تنقل هذا المقدار، بعدين تقسم على المضروب في دي واي إلى دي إكس اللي هو 9 واي تربيع. homework أيضا. طيب الانفرس للهايبربوليك فانكشن نفس الطريقة مثل من أخذنا الانفرس للدوال المثلثية الاعتيادية، وقلنا إنه الانفرس هنا مو معناته إنه هو واحد على ساين، لا، هو معناته إنه انفرس لهذه الدالة المثلثية يختلف تماما عن واحد عليه، وأيضا بها قوانين. وإذا تلاحظ إنه هنا بالانفرس مو نفس الدالة، لا، تتعامل فقط مع الزاوية. فمثلا مشتقة الساين هايبربوليك انفرس هو واحد على تحت الجذر يو تربيع زائد واحد في مشتقة الزاوية نفسها. مشتقة الكوش انفرس هو واحد على تحت الجذر يو تربيع ناقص واحد في مشتقة الزاوية نفسها. التان هايبربوليك والكوتا هايبربوليك انفرس اثنيناتهم نفس المشتقة اللي هو واحد ناقص يو تربيع في مشتقة الزاوية نفسها. ومشتقة السيجا هايبربوليك انفرس هو ناقص واحد على يو تحت الجذر واحد ناقص يو تربيع. والكوسيكا هايبربوليك انفرس هو واحد على يو تحت الجذر واحد زائد يو تربيع في مشتقة الزاوية نفسها. أيضا عندكم هنا proof غير مطلوب. وبنفس الحالة عندنا example y يساوي sin hyperbolic inverse x تربيع زائد sin تربيع x find dy إلى dx. شنو مشتقة الساين hyperbolic inverse؟ هو واحد تحت الجذر يو تربيع زائد واحد. ما هو يو؟ هي الزاوية. إذا نقول تحت الجذر يو تربيع هذه الدالة كلها تربيع زائد واحد هي مشتقة الزاوية 2x زائد ساين تربيع اكس. ايش قلنا؟ معناتها انه مرفوع للأس 2 النزلة ساين نقصنا واحد في مشتقة داخل قوس كوساين اكس. إذا مجرد تطبيق مباشر للقانون، بس نحفظ هذه القوانين. y يساوي exponential ln كوش 3x زائد ساين hyperbolic inverse 5x تربيع find y prime مشتقة الواي برايم. من عندي exponential قلنا ننزل الدالة نفسها في مشتقة الأس. مشتقة اللين واحد على كوشة 3x في مشتقة هذه الدالة نفسها، لأن هذه مو دالة بسيطة، فتصير مشتقة الكوش هي ساين هايبربوليك 3x في مشتقة الزاوية 3x مشتقتها 3 زائد الساين هايبربوليك قلنا ساين هايبربوليك انفرس فهو تحت الجذر يو تربيع زائد واحد. ايش قد اليو؟ 5x تربيع تربيع يصير 25x وفوق 4 زائد واحد في مشتقة الدالة هذه وليس هذه اشتقة تصير 10x. وهنا مجرد تبسيط بسيط للدالة. example show that y يساوي sin hyperbolic inverse x تربيع satisfy the equation واحد زائد x تربيع مشتقة الثانية زائد x في المشتقة الأولى يساوي 2. يعني هاي نعطينا الدالة نشتقها مشتقة أولى ونشتقها مشتقة ثانية وأرجع أعوض بهذه الدالة لازم شو تساوي لنا؟ تساوي 2. أجي أشتقها مشتقة أولى دي واي إلى دي إكس. قلنا ما أنه هي مرفوعة لأس 2 ننزل 2 في الدالة الأصلية sin hyperbolic inverse x في مشتقة الدالة اللي هي واحد تحت الجذر واحد زائد الإكس تربيع. نجي نشتقها مشتقة ثانية. هنا راح تكون عندي حاصل ضرب دالتين. فالأولى في مشتقة الثانية مشتقة الثانية هناك أنا بدنا نصعدها للأس نص سالب نص يصير فسالب نص في الدالة في مشتقة داخل القوس اللي هي 2x زائد نقول الثانية في مشتقة الأولى مشتقة الساين هايبربوليك هي واحد زائد يو تربيع يعني واحد زائد x تربيع في مشتقة الزاوية هي واحد بس هنا عندي 2 بقى بالقسط ورتبها. رجع عوض هذه القيم كلها هنا بهذه الدالة راح يصير عندكم اختصار يبقى فقط 2. هذا المثال أيضا جدا مهم. وعندكم أيضا مجموعة من الهوموركس حاولوا أن تحلوها أيضا عن طريق الجوجل.
إلى هنا تنتهي يعني محاضرتنا لهذا اليوم. أي سؤال أيضا ابعثوا بي إلى الكلاس روم أو إلى قناة التليجرام. و الأسئلة هنا شوية عندكم الهوم وورك كلش مطولة. إذا لاقيتوا بأي صعوبة يعني أيضا تقدرون تبعثون بي إلى الكلاس. مع السلامة.